السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم طريقه تزيين اولا تزيين ديال الكاطو ديال la sirène اولا حورية البحر. كيف ما شفتوا معايا داكشي اللي كنحتاجو في التزيين ديالها بدون مولات هكا ديال السيليكون، فغادي نصاوبوهم غير بيدينا البنات. نشارك معكم طريقه زوينة بزاف اللي غادي تنفعكم بزاف في هكا مع وليداتكم اولا الناس اللي كيخدموا les commandes وكيحتاجوا هكا يخدموهم. صراحة انا ما كانش عندي ال moule ديالها ديال السيليكون، وقلت علاش لا ما نحضرهمش هكا بيديا، وصراحة جا المنظر ديالهم رائع بزاف وجاو غزالين البنات كيف ما غادي تشوفوا معايا. لا بالنسبة لل coquillage ولا بالنسبة لداك الديل ديال الحوته ولا بالنسبة لديك الحوته الصغيرة. المهم هادشي كامل غادي نشاركو معكم في فيديو، فنتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بواحد like الفيديو، اكيد الناس اللي كيخليو لي تعاليق زوينة شكرا لكم بزاف بزاف. ما تنساوش البنات تخليو واحد التعليق هكا كتحفزوني انني نزيد نحط او نشارك معكم اي حاجة درتها. فصراحة بزاف ديال الحوايج كنديرهم وما كنقدرش انني دائما نشارك معكم لظروف هكا اللي كتخليني انني ما كنتحمش انني دائما نحط معكم اي حاجة. فمنين كتتاح لي الفرصة كنقدر انني كنصور، منين ما كتاحش ليا فرصة صراحة ما كنديرش شي مجهود، ولكن ان شاء الله يا ربي من هنا لقدام اولا الى لقيت التفاعل فاكيد غادي نشارك معكم اي حاجة درتها. هنايا البنات غادي ناخذ، انا صراحة ما كنتش غنهضر في هذا الفيديو ولكن كاينين شي حوايج اللي خاصني ضروري نهضر فيهم. هنايا خديت la pâte à sucre اللون الاخضر، وخديت la pâte à sucre كيف ما شفتوا معايا طلقتها مزيان كيف ما شفتوا. فبالنسبه la pâte à sucre نديرو مع داك CMC اولا خدموها هكاك. المهم انا صراحة حيت كانت قابطه عندي ما خدمتهاش، ما درتش ليها CMC. وهنايا كيف ما شفتوا معايا طلقت العجين وبديت كنشكل منها، راه شفتوا في الصورة كاين لاش نهضر. وهنايا الشكل ديال النجيمه غادي نصاوبوها هكا. صراحة انا عندي les moules ديال النجيمه، ولكن هكا النجمة باش تصاوبوها هكا بيديكم كتجي زوينة بزاف. غادي نوريكم في الاخير. انا درت ديال الطابع ودرت هذه بيديا، صراحة ديال اليد جات كيفاش نقول لكم طبيعية اكثر، جات زوينة. وكيف ما شفتوا هذا هو الشكل ديالها. بعد ما درت لها داك l'effet ديال هكا ديال النجيمه، درت الكبيرة ودرت الصغيرة، هذا هو الشكل ديالهم. غادي نحطهم في البلاطو باش ينشفوا، وغادي ندوزو باش نوجد معكم ال coquillage. بالنسبة لل coquillage الشكل ديالو فانا صراحة كنت غادي نوجدوها هكا بيدي، غادي نوريكم الطريقة ديال اليد، ولكن غنوريكم هنايا الطريقة ديال ال moule. الا عندكم moule ديال السيليكون اولا اي moule ديال هكا بلاستيك خدموا به، شكلوا به هكا كيف ما شفتوا كتجي الشكل ديالها صراحة غزال بزاف. كناخذ la pâte à sucre وكنديرها على القياس اللي بغيت coquillage صغيرة كندير شوية ديال la pâte à sucre وكن كيف ما شفتوا راه كيتشكل ليا coquillage صغيرة. بغيت coquillage كبيرة كنكبر العجين على حسب القياس اللي بغيت في ال coquillage. انا درت المتوسط والكبير. هنايا كيف ما شفتوا معايا هذا هو الشكل اللي قلت لكم ديال ال coquillage، تخدموه هكا في الراس ديال المعلقة، كنبزطوا هذاك العجينة وكنبقى هكا كنطراسي بها في الموس بالموس وصافي، وهذا هو الشكل ديالها. صراحة بجوجهم كيجي الشكل ديالهم زوين كيف ما شفتوا. هذا هو الشكل ديالها. غادي نحطها حتى هي تنشف. غادي ناخذ la pâte à sucre صفراء وغادي نشكل منها هكا بهذا الشكل هذا. مهم الشكل راكم كتشوفوا واضح في الصورة. كنشكل بالطريقة هذه، وكناخذ اي اداه عندي وكن هكا ال pinceau او لاي حاجة عندي، وكنبدا كندير على داك الشكل الحفرة كيف ما شفتوا. صافي غادي نصاوب ثلاثة وغادي نلصقهم بالماء، كنلصقهم بالماء وغادي نوجد عاوتاني ثلاثة اخرين. بالنسبة لكم نتوما الا درتوهم هكا بغيتوهم مثلا لغد ليه ديروهم تستعملوهم، فمن الاحسن ديروا هذاك CMC باش هكا كيلصقوا لكم. هنا غنلصقهم بالماء، انا باقي ما لصقتهمش بالماء. هنايا غادي نصاوب معكم داك الحوته الصغيرة. صراحة الشكل ديالها كيجي زوين بزاف وساهله البنات. كيف ما شفتوا خديت هنايا العجين، شكلتها بهذا الشكل هذا اللي واضح معكم في الصورة، وبديت كنبسطها هكا في الجوانب. المهم راه طريقه واضحة. وبالنسبة للعوينات راني غادي نشكل معكم الطريقة ديال العينين ساهله حتى هي. كناخذ la pâte à sucre بيضة وكناخذ الكحله، كناخذ منها شوية بحال شكل نقيطات، غادي تشوفوا معايا غير بهذا الشكل هذا. وغادي ناخذ البيضة كذلك وغادي نحطها. صراحة انا ما كانش عندي البيضة بزاف، قلبت على واحد شوية هو اللي كان بقى عندي، هو اللي ديبانيت به صافي، وقديت بها العوينات كيف ما شفتوا. وهذا هو الشكل ديالها. صراحة انا كان كيحسب لي كنصور ولكن ما قبطاتش الكاميرا. المهم العوينات راهم ساهلين، تحطوا هذيك la pâte à sucre البيضة دايرة وتحطوا فوق منها الكحله صافي. والفيم كيف ما شفتوا كنطراسيه بهذا الموس هذا، وكندير داك الشكل ديال السنينات، انتم غتشوفوا معايا. ولكن كاين واحد في هادو ديال la pâte à sucre، هاد الاقلام هادو ديال la pâte à sucre، كاين واحد شكل كيعطينا داك مسنن، هو اللي درت به في الاخير. غادي نوريه لكم ملي غادي نبغي نصاوب الديل ديال الحوته. هنايا خديت la pâte à sucre حمراء كذلك، هذه صراحة كتطلق شوية اللون، خديتها وشكلت منها هكا الشكل هذا كيف ما شفتوا. غادي ندير منها شكل اخر. المهم نخليكم مع الفيديو حتى نحتاج هكا نشرح لكم شي حاجة فغادي نهضر معكم. فاللي ما عندوش هاد الاداة هادي فممكن انه ياخذ غير موس ويبقى يشرط به بهذا الشكل هذا. نحاولوا اننا نفينيو داكشي ديالنا. وبالنسبة لهاد لي فيه هادو ديال التشراط نديروهم عشوائيين فكيجيو طبيعيين اكثر. كيف ما شفتوا هذا هو الديل ديال الحوته، كيجي صراحة الشكل ديالو رائع. بلاص ما اننا نشريو moule ديال السيليكون، لا ما عندناش نقضيو هكا غير بيدينا. داكشي اللي درت الصراحة، حيت انا ما قدرتش انني نخرج وكنت déjà كومونديت عليه، داكشي علاش قلت صافي من الاحسن نخدمو هكا بيديا. هنايا درت 3، درت الكبير وال moyen والصغير كيف ما شفتوا، باش هكا نديكوري به الكاطو. هذا هو الشكل ديالو، حطيته لكم هنايا باش يكون باين. ها نتوما درت لكم حتى الموس باش تكونوا عارفين. غير هذه كتجي ساهله صراحة هكا في القبطه ديال اليد. هذه هي اللي قلت لكم البنات، هذاك الشكل المسنن هو اللي قلت لكم تراسيو به هكا الفم ديال الحوته باش كيعطينا داك l'effet ديال السنان ديال الحوته. وهاد الراس هذا هو اللي كندير به داك بحال شكل القشرة ديال القشور ديال هذا ديال هكا القشرة الفوقانيه اللي كتكون عند الديل ديال الحوته. المهم كملوا من راسكم. هنايا اللي ما عندوش البنات غنعطيكم حل اخر، اللي ما عندوش هاد الاقلام هادو وبغى يدير هذاك الشكل l'effet ديال القشور ديال الحوته، ياخذ la paille هكا، la paille اللي كيشربوا بها الوليدات العصير، هذيك تقطعوها في النص وتخدموا بها. هذا هو الشكل ديالهم البنات، صراحة كيجي رائع بزاف، كيجي تماما بحال خادمينو بال moule ديال السيليكون. صافي هنايا غادي ندوز للشكل الاخر. غادي ندير هنايا ناخذ la pâte à sucre كحلة، عفوا خضراء، هانتوما غادي تشوفوا معايا في الفيديو. وهادو غادي نقطعوهم هكا من التحت، هادو على شكل هكا الربيع كيف ما شفتوا معايا. صراحة ال portable كان عمر ليا بزاف وما لقيتش كيفاش ندير نصورو معاكم. المهم كتقطعوه هكا من التحت كيف ما شفتوا، كيف ما واضح دابا في الصورة. حطيت الاشكال كاملة باش غادي تنشف ليا. كيف ما شفتوا هذا الديل الكبير وهذا صغيور والاخر المتوسط. اشكال صراحة اللي هي زوينة، وصراحة عجبتني النتيجة بزاف. وهاد الحوته هذه اللي صراحة من ذكريات قديمة كانت انا كتعجبني ملي كنت صغيرة. المهم هذا هو الاشكال اللي كنت خدمت معكم. هادو اللي بالحمر اللي بغيت نقول لكم البنات هما هاد النجيمات كيف ما شفتوا معايا، هادو خدمتهم غير بالطابع عادي. شفتوا الاخرين اللي خدمت بيديا الشكل ديالهم كيفاش جا طبيعي وزوينين، والشكل الاخر اللي خدمت بالطابع صراحة ما عجبنيش بزاف، ولكن قلت غادي نحط في الاخير غير هادوك. المهم خليتهم قلت احتياطيين الا كانوا خاصيني. هادو هما الاشكال اللي خدمت معكم اليوم، فنتمنى يعجبوكم البنات. وبالنسبة للنجيمات كيف ما شفتوا معايا هادوك خدمتهم هكا غير بالطابع. صراحة هادوك اللي خدمت بيديا جاو زوينين احسن من الاخرين. وهادوك الوريدات غير زدتهم فالاشكال ديال الوريدات كنت شاركتهم معكم. هادو قطعت ليهم داك التحت ديالهم باش جاوني هكا شكل واقفين كيف ما شفتوا، جا الشكل ديالهم رائع. فنتمنى هاد الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا منه، وما تنساوش وما تبخلوش عليا بواحد اللايك الفيديو. شكرا لكم بزاف على المتابعة، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.